النهارده كده وانا قاعد الفجر اقرا في سفر يهوديت، طلعت في بالي فكره، فيا ريت نناقشها مع بعض. الفكره اللي طلعت في ذهني: ايه دور الانسان المؤمن في وسط المجتمع؟ يعني يهوديت كانت واحده لوحدها، ارمله، غالبا في سن صغير قوي، عاشت فتره صغيره مع جوزها وبعدين قامت بدور. هي نفسها بتقول ان انا هعمل عمل يشهد ليه العالم كله. كل واحد وكل واحدة فينا حتى لو سألنا العيال الصغيرين بيلعبوا ويقول لك احب ان كل العالم يشهد ان انا عملت عمل فريد. فقعدت افكر ايه دوري انا كإنسان مؤمن في المجتمع. في عبارة لطيفة موجودة في سفر الحكمة يقولها سليمان الحكيم. يقول ايه؟ يقول خلق الإنسان بالحكمة أو بحكمة الله لكي يسوس العالم بالبر والقداسة. مش قال خلق النبي أو الكاهن أو القائد أو الملك أو الوزير، ده خلق الإنسان، يعني البيبي الصغير اللي بيلعب ده ربنا خلقه عشان يدير العالم، مش يدير اسكندرية، مش يبقى محافظ على اسكندرية، لا، يدير العالم بالبر والقداسة. من هنا نقدر نبص نظرة الله للإنسان إن الله بيعتز بيا ويحب يقيمني مدير، مش مدير لشركة ولا مدير لبلد ولا مدير لمحافظة ولا مدير لدولة، ولكن مدير للعالم، والوسيلة بالبر والقداسة. الله يحب يرفع الإنسان إلى أعلى مستوى، وعدو الخير يحب ينزل بالإنسان للتراب. يعني ربنا يحب يطلع من الإنسان كائن ذا شخصية وفي نفس الوقت ليه دور قيادي ويعتز بالمواهب اللي اداها له ربنا. عمل عدو الخير ان يعني يعمل ضغوط نفسية على الإنسان لغاية ما يحطمه بالكآبة أو بالاكتئاب. طبعا في فرق بين الكآبة والاكتئاب. الاكتئاب بالمرض نفسه، والكآبة سمة يقع فيها الإنسان، فما يستريحش غير لما يجيب أجله، يخليه في حالة اكتئاب شديد. إذن لابد نفكر جديا: إيه إمكانياتي؟ إيه دوري في المجتمع؟ إيه الخطة بتاعت حياتي في ذهن ربنا؟ إيه اللي عايزه مني؟ مش ممكن ربنا خلقنا عشان نتجوز ونخلف والعيال يكبروا وبعدين نشيل همهم ونشيل هم عيالهم ونعيش لغاية ما نموت، إيه، نخلص الولاد يجوا الأحفاد، ولو طال العمر يبقى أحفاد الأحفاد، وبعدين يجي واحد يقول لك حياتي ملهاش طعم. بنسمع الكلمة دي من البيبي الصغير، من الطفل اللي سنه 9 سنين، من الشاب، من الراجل الناجح، من الإنسان الشيخ الكبير في السن، يقول لك ربنا عايز مني إيه؟ جايبني في الدنيا دي يعمل بيا إيه؟ ودي شكوى بسمعها هنا وبسمعها في أمريكا وبسمعها في كندا وبسمعها في أي حتة تقابل معها. كتير من الناس يقول لي طب ليه ربنا جابني في أمريكا؟ عايز مني إيه؟ طب ليه اداني الولد المتعب ده؟ فعايز أفهم إيه اللي عايزه ربنا مني؟ إيه الإمكانيات بتاعتي عشان أطلع قائد حي ناجح يتمم الخطة الإلهية بالنسبة لي؟ أول حاجة ادهلنا ربنا، ما مش يمكن الناس تتخيلها إنها مش روحية ويمكن أول مرة نسمعها، ادى في الإنسان حاجة اسمها روح التحدي. روح الإيه؟ التحدي. تلاقيها في البيبي الصغير، لو قلت له اوعى تحط صبعك في النار يعمل ايه؟ تطلع من هنا تبص تلاقي حط ايده في النار. دي حاجة كويسة ولا وحشة؟
كويسة ولا وحشة؟ حاجة كويسة. ربنا خالق فينا إن احنا نتحدى، بس تتحط بطريقة سليمة، تتحطش بطريقة غلط. يعني يكون هو حط إيده في النار لأن أنا قدمتها له بطريقة غلط، لكن هو جواه ربنا مديله روح القوة اللي بيها يتحدى عشان يطلع ناجح. فكنت قاعد بفكر في يهودات وروح التحدي فيها. طبعا كلنا سمعنا عن يهودات، حتى غير المسيحيين سمعوا عن يهودات، لكن مش بتفاصيلها. يهودات كانت أرملة شابة صغيرة وفقيرة، اتجوزت إنسان غني جدا وما عادتش فترة صغيرة ومات، فورثت ذهب وفضة وجواهر وأرض وحقول وعبيد وجواري. تخيل معايا لو جبنا فتاة مثلا من قرية من القرى بالكاد بتعيش واتجوزت إنسان وتوفى هذا الإنسان وليت عندها مثلا 10 مليون دولار ولا جنيه في البنك، وعندها 10-12 عمارة، وعندها كذا مصنع، يجرى لها إيه؟ مش عارف. هي ما عاشتش في الجو ده. يهودت كانت إنسانة فقيرة وأخذت كل الإمكانيات دي فجأة بعد موت جوزها. تحدت يهودت طبيعتها. الطبيعة تقول إن واحدة زي دي بقى إيه؟ تبقى سيدة المجتمع، إنسانة غنية جدا، شابة جميلة، كل الإمكانيات بين إيديها، 100 واحد يتمنى ياخدها، ما كانش عشان جمالها، عشان فلوسها وعشان تقواها. ومع هذا تحدت الطبيعة اللي جواها وقالت أنا هعيش مكرسة لربنا. من حقها حسب الشريعة انها تتجوز الولي، يعني اخوه جوزها او اقرب حد يكون مش متجوز، عشان تنجب طفل وينسب للرجل الميت. قالت لا، مش عايزة اطفال ومش عايزة الزواج ومش عايزة غنى، وراحت سكنت في الدور الفوقاني وعاشت بروح التقوى. هزت مدينة بيت فلوي كله. ناس قالوا ايه البطلة الجبارة اللي اي شاب يتمنى ياخدها، ومع هذا حافظت على طهارتها وأفتها وعايشة مكرسة لربنا وعايشة في تقوى وخلقت هذا الجو. ففي داخل يهودت في تحدي للبنيان، مش تحدي للهدم. ما احيانا التحدي يبقى زي العيل الصغير اللي تقول له ما تلعبش في الحاجة الفلانية، يجي لعب فيضيع نفسه وممكن يضيع اللي حواليه. لكن يهودت تحدت، فبقيت المثل الرائع اللي كل بيت فلوي حتى رئيس الكهنة في أورشليم كان عارفها شخصيا كإنسانة قائدة في الفكر الروحي السليم الحكيمة المتزن. يهودت عاشت الفترة دي 3 سنين ونص، وبعدين وصل لها خبر خطير. ايه؟ أشور جه القائد العام اسمه هولوفينيوس أو أليفانا، يمكن أليفانا تبقى أسهل. أليفانا جاي معاه جيش الكاباسيتي بتاعته كام؟ 120,000 من المشاة، 12,000 مركبة فرسان. كل دول المحيطة اهتزت وبعتوا له قالوا له ما تجيش تحاربنا، انت عايز ايه؟ احنا وستاتنا وولادنا ومعابدنا ومذابحنا وحقولنا وغنمنا، كل الامكانيات تحت ايديك واحنا عبيد ليك. اعمل فينا زي ما كده مكتوب ما يحسن في عينيك افعله لاننا عبيد لك. ايه رايك؟ تخيلوا كل الممالك المحيطة سلمت واستقبلوه بالرأس والدف والموسيقى وقالوا له احنا عبيدك، اعمل اللي انت عايزه فينا. فهدم مذابحهم
وهدم المعابد بتاعتهم وحرق الأشجار اللي عاملين تحتها أي مذبح أو يقدموا فيها ذبائح تحتها، وأعلن أن لا يعبد إنسان إلا ملك أشور، هو الإله الواحد الموجود في الأرض كلها. طبعا الناس اللي في أورشليم قالوا دي إيه كارثة، هيجي يهدم هيكل سليمان وهيهدم أورشليم وهيقيم تمثال لملك أشور ويلزمنا ان احنا نعبد هذا الملك. باختصار مش هقول القصة بالكامل، لكن باختصار وصلت له وصية، حط ايديه على المية اللي تحت بيت فلوي، فالمية ما كانتش بتوصل فوق، محدش يقدر يجي ياخد مية. عدى اسبوع 2 3 الناس فرهدت هتموت، حصلت ثورة، كل الشعب راحوا للرئيس بتاع البلد والشيوخ قالوا لهم ربنا ينتقم منكم. يا جماعة في ايه؟ قالوا لهم يعني مش كنتوا سلمتونا عبيد، احسن ما تسلمونا للموت، ولادنا وبناتنا والنساء بتوعنا فرهدوا من عدم المية، ودلوقتي هيدخل يدبح فينا كلنا، كنا زماننا عبيد ومعاه احسن من اللي احنا فيه. فقرر عزية رئيس البلد انه ندي مهلة لربنا كام يوم، 5 ايام، اذا ما عملش حاجة اقسم انه لو ما عملش حاجة هيسلم البلد ويبقوا عبيد لملك اشور ولأليفانا قائد الجيش. مين سمع؟ يهودت. شوف بقى البطولة والتحدي. اولا بعتت له الوصيفة بتاعتها اللي ماسكة كل اموالها، قالت لعزية فلان عايزاك، وطلبت ان يجيب بعض الشيوخ، فجوا 2 شيخين شيوخ اسرائيل، وجه ايضا عزية وتقابلوا معاه. تحدت رئيس البلد وتحدت شيوخ اسرائيل، قالت لهم ايه الكارثة اللي انتوا عملتوها؟ قالوا لها في ايه؟ قالوا في كلام، انت هو ربنا ده انسان عشان تديله مهلة 5 ايام؟ قالوا لها طب احكي لنا نعمل ايه يعني؟ احنا هنموت، ولادنا هيتقتلوا، ستاتنا هيعتدى عليهم، حقولنا هتروح، كله ضايع لو احنا ما سلمناش نفسنا، واحنا ادينا مهلة 5 ايام. وبختهم بعنف شديد، قالت لهم هل نسينا معاملة ربنا معانا مع آبائنا منذ بداية عهدنا لغاية النهاردة، من يوم نشأة إسرائيل لغاية النهاردة؟ قالت لهم سيعمل الله عمل يذكر العالم كله، وما حكت لهمش حاجة. تخيل كده فتاة صغيرة قدام رئيس البلد، قدام شيوخ إسرائيل، قدام القادة، كل الشعب هايج عايز يستعبد لأليفانا والملك، وهي تقول إلهنا قادر أن ينجينا. إيه ده؟ ده رئيس الكهنة كانوا اسمه الياقيم ما قالش الكلمات. يعني عايز أقول وهي فتاة تحدت رئيس الكهنة، تحدت رئيس البلد، تحدت الشيوخ، من أجل إيه؟ مش تحدي بعنف ولا تحدي بغباوة، ولكن بإيمان أن الله قادر أن يخلص إلى التمام. والحاجة العجيبة إنها عملت خطة، في اليوم الخامس رجعت جايبة راس أليفانا في إيه؟ جايباه في سلة الأكل بتاعت الوصيفة بتاعتها. لم يستطع أليفانا الجبار اللي بينادي أن يقيم الملك بتاعه إله لكل الأرض أن يدخل إلى مدينة صغيرة، واستطاعت يهودت الفتاة أنها تدخل في وسط معسكر في 150,000 مشاة، 120,000 فارس، ده غير الجند والفرسان اللي جايين من البلاد التانية اللي هم يعتبروا الجيش المرتزقة، جايين يشتغلوا معاهم ضد إسرائيل. إيه رأيكم في الأخت دي؟ إنسانة تتحدى طبيعتها، تتحدى ترملها، تتحدى جيش بهذا التعداد الضخم، تتحدى رئيس الكهنة
تتحدى الايه؟ رئيس البلد، تتحدى الشيوخ، بس بشرط تحدي بإيمان أن الله يستطيع أن يتمم وعوده، وأنها مهما ظلمت الدنيا قدامها فهي تؤمن أن الله نور لا يمكن للظلمة أنها تغلبه. إذن احنا نحتاج إلى أول حاجة فينا عشان نعرف رسالتنا، إننا ما نقللش اللي بنسميها، بنقوله نجينا من صغر النفس. تالي كده صغر النفس اللي هي أحيانا الواحد يبقى يقولك بليتل، يعني يقلل من شأن نفسه، يقولك أصل أنا إنسان خاطئ وأنا وحش وأنا ما عنديش مواهب، ونفتكر إن ده تواضع. مش تواضع، ده لا مؤاخذة إحباط. ولاد ربنا يقولوا مع بولس الرسول الخطاه الذين أولهم أنا، لكن ما يقفش عند دي، يقول إيه؟ أستطيع كل شيء في المسيح يسوع الذي إيه؟ يقوي. في تعادل في الموقف. سر الضعف بتاعنا بنميل عادة إلى واحدة من الاثنين تطرفين، إما الشعور بالمذلة، يقول لك تمشي زي ما تمشي، وأنا ليا يد إن أنا اتولدت في العيلة الفلانية، أو جيت في البلد الفلانية، أو دخلت الكلية الفلانية، أهي اللي ماشية اللي فات يمشي اللي جاي، كما لو كان حتة سمكة ميتة الطيار بتاع الموجة يجيبها يمين تمشي يمين، يسحبها شمال تمشي شمال. ولاد ربنا زي السمك الحي اللي عارف رايح فين وجاي منين. دايما بتذكر منظر ما بيتشالش من عينيا ابدا. كنت على ما اظن في كندا، كنا رايحين حته، فواحد قال لي هوديك من طريق ابعد شويه صغيره، بس هفرجك على منظر مش موجود في العالم كله. قلت اتفرج على المنظر ده. فمشينا، جينا عند شلال غير شلالات نياجرا فولز، شلالات جاية كده من الجبال من فوق تنزل مية، وبعدين تاني وبعدين تالت، وطبعا في مجاري مياه كبيرة. طبعا التلج في كندا بيدوب في الصيف فيتحول لمية، يتحول إلى شلالات مستمرة. المنظر اللي وقفنا كلنا مبهورين فيه، تقف تتفرج على السمك طالع من أسفل الجبل للقمة، يعني طالع ضد الايه؟ طيار. تلاقي السمك بينط بيقفز، منظر جميل. صحيح في نسبة بتموت، لكن يقول لك ما يقدرش يتكاثر إلا الحتة اللي في القمة فوق. فمن أجل البقاء يتحدى الطبيعة ويتحدى القوانين وينط، عشان وهو ما عندوش أي إمكانيات عشان يتكاثر على القمة. هو ده منظر الإنسان المسيحي، إنسان يتحدى الجبال ويتحدى الطبيعة، ويؤمن أنه قادر، أستطيع كل شيء في المسيح الذي يقويني. لما بنسمي ربنا إلهنا إله المعجزات، معناها إن أنا إمكانياتي، إن إلهي اللي جوايا قادر أن يصنع الأمور المستحيلة. الإنسان المسيحي إنسان يؤمن بإمكانيات ربنا، ما عندوش حاجة اسمها مستحيل. هقول لكم مثل عملي بسيط. وأنا في الكلية في سنة ثالثة كان معايا زميل، كنا جروب من مدرسة الأحد. فزميلنا ده كلنا فوجئنا، طبعا خلص الترم الأول وجيت الترم الثاني بعد أسبوعين 3 ظهرت نتيجة الترم الأول. كان أول سنة يتعمل فيها نظام الترم، فظهرت النتيجة. فوجئنا إن الأخ ده ساقط في كل العلوم، 10 مواد، كانت كلها مواد كده. طبعا واحد ساقط في 10 مواد، وكان ممكن النظام القديم أول ما طلع الواحد اللي يسقط فيه مهما كان يمتحن كل اللي سقط فيه في الترم الثاني. فسقط في 10 علوم، احنا كلنا صعقنا. وفاضل طبعا من الترم الثاني بيبقى أصغر من الأولاني، وفاضل مواد الترم الثاني. وبعدين هو ضحك كده وقال أنا هنجح. قلنا له تنجح في إيه؟ قال هنجح في كل مواد الترم الأول والثاني وأطلع البكالوريوس نضيف. فطبعا كلنا
اتريقنا يعني 10 علوم ومثلا 6 ولا 7 في الترم التاني 16 مادة ينجح فيها، يعمل ايه ده؟ تاني يوم ندور على أخينا ده ما لقيناهوش. قعدنا نسأل بعض، حد عارف عنوانه، حد عارف تليفونه؟ محدش عارف، اختفى تماما. ما شفناهوش غير يوم الامتحان، أول الامتحانات جات دخل كل الامتحانات. طبعا كان يوم ورا يوم، يعني احنا بناخد يوم ونسيب يوم، في اليوم الثاني ده بيمتحن هو الترم الأول، نجح في جميع المواد. ايه رأيكم؟ إذا ربنا مدي للإنسان إمكانية جبارة لو استخدمها. بتوع علم النفس بيقولوا بعضهم إن أكتر الناس نشاطا بيشغل 10% من الطاقات بتاعته، و90% متخزنة لحالة الطوارئ. يعني كل واحد فينا اللي يقولوا عليه فلان ده very active ونشيط جدا وبيتحرك باستمرار بيشتغل ب10% من الطاقات بتاعته، وفي 90 مركونين لحالة الطوارئ. زي ايه؟ بيقولوا مثلا لو واحد طلع في البلكونة كده وحد قال له نط، لو نط ينزل مكسر. لو في نار في البيت وهو نط ما يتكسرش، اوتوماتيكالي كده بطريقة طبيعية أجهزته كلها تتحرك، ينط النط السليمة لأنه في خطر. قريت مرة مقال في لوس أنجلوس عن واحدة كانت راكبة فولكس فاجون الصغيرة اللي بيسموها الضفدعة دي الصغيرة، وحصلت حاجة وفي بيبي فكان في خطر، فحركت العربية. فالرجال البوليس كله ذهلوا ازاي بنت تتحرك عربية، فعملوا بحث ونزل أظن في لوس أنجلوس سيتيزن حاجة زي كده، إنه جو مجموعة من علماء النفس وقالوا إن فيه الإنسان فيه طاقات في حالة الضرورة تطلع، فدي طفلها كان هيضيع، فالطاقة خلتها ممكن تعمل الحاجة اللي تبدو بالنسبة لنا مستحيل. أنا مش عايز أدخل في الأمور دي، لكن عايز أقول نفسي نكتشف إمكانياتنا الجبارة كأولاد لربنا. أنا إنسان ربنا وفي روح الله القدوس، وأعطاني إمكانيات إن أنا أتمتع بالسماء وأعيشها وأمارسها، وأقول مع بولس الرسول أجلسنا فين؟ في السماويات. كلنا حافظين العبارة دي، أجلسنا في السماويات. كم واحد يقولها من غير ما يكذب؟ كم واحد عايش في السماء فينا؟ مش عارف. احنا دورنا كأولاد لربنا لما نقول نتحدى الأرض لكي نعيش في السماء، نتحدى الشيطان لكي نعيش في حضن ربنا، نتحدى الإمكانيات المقاومة لكي نعيش في حياة النصر. أولاد الله ما يعرفوش الهزيمة، ما فيش عندهم كلمة الهزيمة. أذكر ناس القصة، لكن أذكر أحد الأشخاص زار إنسان ناجح جدا، معرفش كان بيشتغل بيسأل الشخص الناجح، بيقول له الجبروت بتاعك ده والسلطان والنجاح المستمر ايه سببه؟ قال له عارف سببه ايه؟ قال له لا. قال له انا خد امسك القاموس طلع لي كلمة فشل ومعناها ايه. قاعد يقلب يدور على كلمة فاشل او فشل او اي حاجة، المرادفات بتاعت فشلة ما لقاهاش. قال له فين؟ مش موجودة في القاموس. قال له اصلا انا ما بستخدمهاش، فشلتها من القاموس بتاعي، ما اقولهاش ببقي، ما عنديش حاجة اسمها فشل ولا فاشل ولا يفشل، انا عندي ينجح وناجح الى اخره. ولاد ربنا بيشيلوا من القاموس بتاعهم الكلمات اللي تحطم، كلمة فاشل، كلمة كآبة، كلمة ماليش نفس، العبارات اللي بتحطم نفسيتنا. ولاد ربنا يعرفوا الكلمة اللي قالها ربنا لموسى النبي، قال له ايه؟ انا اكون فين؟ انا اكون في فمك. انا اكون في في فمك.
ما طلعش من بقي كلمة ما يقولهاش ربنا. يعني ما جيش العيل الصغير اقول له انت كذاب او انت فاشل او انت ما فيكش فايدة، الكلمة دي ما تطلعش من بقي، لان جوايا الهي اللي يدي رجاء ما يديش روح الفشل، اللي ما يديش روح اليأس، لكن يدي روح الايه؟ روح القوة. يقول معلمنا بولس الرسول ايه؟ لأننا لم نأخذ روح الفشل بل روح الايه؟ قوة والنصح والمحبة. فأولاد ربنا دايما مملوئين رجاء، ويولدوا روح الرجاء في الناس. يولدوا روح الرجاء ايه؟ في الناس. لما تقابل حد مهما كان فشله قل له ما تخافش، يا ما عدت عليا قد دي مئات المرات وعدت بسلام، ما تخافش لأن ليك إله وبيديك إمكانيات تقدر تعيش ناجح. فنفسنا أحبائي كأولاد لربنا يبقى لنا روح الإيه؟ روح النجاح وروح الرجاء، سواء في عملنا، في كلامنا مع الناس، في روحانيتنا، في أبديتنا. كنت النهاردة بحكي لهم عن قصة صغيرة حصلت من أسبوع وأنا بره. كنا قاعدين في نيوجيرسي، كنا جروب كده مع بعض، فسيدة بتقول لي عايز أسألك سؤال يا ابونا. قلت لها إيه؟ قالت لي إزاي أعرف إن ربنا بيقبلني؟ إزاي أعرف إن أنا إيه؟ ربنا قبلني. فكانت بنتها موجودة، متهيألي كانت في ثانوي حاجة زي كده. فقلت لها طب أنا هسألك سؤال. قالت لي إيه؟ قلت لها لو بنتك ضرب التليفون قالت لك يا ماما أنا جاية كمان ساعة، يا ترى آجي ولا مش عايزاني في البيت؟ أبيت عندك ولا أدور على لوكاندا أبيت فيها؟ إيه رأيك؟ قلت لي مستحيل، ده لو عملتها أزعل منها وما نمشي طول الليل. قلت لها ليه؟ قالت لي ده أنا مامتها والبيت ده بيتها. قلت لها بقى أنت تزعلي لما بنتك تقول لك يا ماما آجي ولا لأ، وربنا ما يزعلش لما تقولي له أنا مقبولة ولا مش مقبولة، أو أنت بتعملي العمل اللي البنت تعمله. قلت لها أنت بتحطي ربنا في خزي وفي عار قدام السمائيين، ولادك شاكين فيك، ولادك شاكين فيك. السؤال ده ما يطلعش من بقك، انت تقولي انا ليا رجاء، انا بنت ربنا، انا فرحانه بيه، ده هو هيستقبلني يقول لي مرحبا بيك في بيتك، حضن الاب ده البيت اللي انا استقر فيه، انا مطمنه، هو وعدني انا ماضي لاعد لكم مكانا، ومتى اعددت لكم مكانا اتي لكي اخذكم، حيث اكون انا تكونون انتم ايضا معي. فسر نجاح الإنسان إنه مطمئن، وعود الله صادقة، حب الله فائق، الله أب وليس قاضي، الله فاتح أبواب السماء لينا ومش حاطط حراس على البيبان زي الشاروبيم في جنة عدن. فربنا يدينا نعمة ويدينا بركة، نفسنا نبقى كارزين بروح الرجاء، كارزين بروح الرجاء. احنا بصراحة كده ما تزعلوش مني، بالذات كشرقيين، بالاخص الميدل ايست، مش هقول كمصريين، كميدل ايسترز، يعني من الشرق الاوسط، بنحطم نفوس اللي حوالينا. طبعا بنحطم نفسنا الاول، ولادنا ثانيا، قرايبنا رقم 3، ولو قدرنا نحطم الباقيين مفيش مانع. شغلتنا كده صحيح. عمرك ما تلاقي تليفون يديك كلمة رجاء لكن ما سمعتش الخبر الفلاني، انت بتعمل ده. يعني تبص تلاقي دايما كلمات الايه؟ كلمات التحطيم. نفسنا ناخد كلمات الرجاء، نفسنا ناخد روح المسيح الحلو، جه يرجع للإنسان كرامته. إنسان بدأ يحس إلهي حمل جسدي، إلهي بقيله نفس بشرية، إلهي عاش في أرضي، إلهي فتح لي باب السماء، إلهي حملني لكي أوجد معه في الأحضان الإلهية. فربنا يدينا نعمة ويدينا بركة، وأرجو ناخد هذا التدريب. ممنوع نهائيا أي كلمة تثبط الهم.
بلاش النقد الكتير، بلاش النقد الكتير. عينينا دايما تشوف الحاجة الوحشة، صح؟ ولا فيها شوف فلانة لابسة ايه، شوف اصل الولد ده لو بابا كان رباه. دايما نلقط الحاجة الايه التعبان، عمرنا ما نقول الكلمة الكويسة. قيل في قصة بيقال عنها ان مرة المسيح كان ماشي مع التلاميذ فلاقيوا كلب ميت، فكل واحد مسك مناخيره قال اف ريحته صعبة، وده قال مش عارف الدود جاله، والمسيح بص كده قال ياه سنانه بيضة وجميلة. شوفوا الحاجة الحلوة في كل حد، حتى في نفسكم. قولوا ربنا يشكرك انك انت سندني وحافظني ونجحتني وجبتني لغاية اللي انا فيه. ربنا يديكم كل نجاح وكل بركة. لإلهنا كل مجد وكرامة من الآن وإلى الأبد آمين.